السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي. اليوم غنشارك معكم حشوه ديال السندويشات اخوتي، تديروها في المجمد وفوق ما بغيتو تعمروا بها، تجي غزاله ورائعه. يلا خوياتي، لايكات وكومونتيرات باش يوصلكم الجديد. بسم الله، هانتوما يا حطيت زيت البلدية صافي وغنبدا نشحر. هانتوما يا انا درت جوج بصلات كبار قطعتهم بحال هكاك طوال. وغنزيد عليهم الدجاج. صافي دابا نحط الدجاج. نتوما كنتو تشوفوا عندي جوج ستوره قطعتهم حتى هما طوال بحال البصله. العطريه اللي عندي سكينجبير شوية، عندي معلقه ديال التحميره، عندي العطريه ديال الكفتة نص معلقه، عندي تومة والربيع، عندي حتى نديرها في المجمد، عندي قريصه البزار، عندي نص معلقه ديال الملحة، شوية ديال الخرقوم. صافي غنحط كلشي ونخليه يتشحر مزيان. صافي غنغطيه. صافي هانتوما اخوتي بعد ما طاب انا عريت عليه باش نشوف منو هذاك الماء. صافي غنخليه حتى ينشف هذاك الماء مزيان ما يبقاش فيه حس الماء. صافي وغنخلي الحشوه ديالنا تبرد وديك الساعة نعمرو بها اللي بغينا ان شاء الله. صافي هانتوما اخوتي كي نشفات وكي جات، وغنقول لكم اخوتي بسلامه، والفيديو اللي جاي نلقاكم على خير ان شاء الله.